شايفين الباب الخشب اللي ورايا ده والمكان اللي فوق ده اللي كانوا بيقفوا فيه الجنود والسور الكبير. بصوا المساحه، والناحيه الثانيه بصوا الناحيه دي المساحه عامله ازاي. دي مش قلعه، دي الجبهانه. جبهانه اللي هي جبخانه محمد علي، المكان اللي كانوا بيصنعوا فيه وبيخزنوا فيه البارود ايام محمد علي. خش نتفرج ونحكي. الباب داخلين اهو، الجبخانه بتاعت محمد علي، الجبانه. الجب اللي هو الدرع المتعدد الاوجه، مش ناحيه واحده بس. وهانه اللي هي بنقول احنا بالمصري خانه، اللي هو المكان عشان يحموا اهم حاجه اللي هي الحته دي، مكان الدرع المتعدد الزوايا او الجوانب، اللي هو مكان تخزين البارود في عهد محمد علي واولاده. دي غرف الحراس، وده المكان اللي احنا شفناه من بره اللي كان فيه الشباكين اللي فوق اللي باصين على الباب. مكان رائع رائع وكبير جدا جدا. والحلو انه انا عرفت انه وزاره السياحه والاثار مهتمه بهذا المكان وهيعملوا فيه شغل كتير قوي. فدي حاجه عظيمه جدا عشان المكان ده رائع. اهميه هذا المكان انه ده معمل البارود الوحيد اللي موجود غالبا في افريقيا كلها، في الشرق الاوسط. يمكن انا عارف في واحد في الموصل اصغر من ده، الله اعلم لسه موجود ولا لا، بناها العثمانيين. بس ده شفتوا المساحه دي حوالي يمكن 25,000 متر ولا حاجه زي كده يعني. بصوا واخدين بالكم من الحتت دي؟ مش فاكرين مشهد السينما صلاح الدين؟ اللعنه على الابراج اللعينه، اللعنه اين الدمشقي؟ اهو هنا. وعنتر بن شداد برضه اتصور هنا، يمكن عشان كده سموه اسطبل عنتر المنطقه، ما اعرفش. ده الباب اهو، ونشوف كانوا بيعملوا البارود ازاي وبيخزنوه ازاي. داير ما يدور، يعني جوه المكان اللي بيتخزن فيه البارود في سور، وجوه السور في طرقه اهو اللي احنا واقفين فيها، وبعدين في سور تاني او كأنه مبنى تاني ليه ابواب تانيه وشبابيك تانيه. طبعا الشبابيك دي اللي هي بص على الحوش، ودي شبابيك تانيه عشان تدخل النور. لكن في الحته دي ما بيتخزنش فيها بارود عشان الحرس، نوع من انواع الحمايه للمكان اللي جوه. تمام، ده بقى المكان اللي كان بيتخزن فيه البارود. القبب مش هيبان معانا حاجه هنا للاسف. وزي ما شايفين الشبابيك اللي هنا، بصوا الشباك معمول مش دغري، بحيث انه اي حد من بره ما يقدرش يرمي حاجه جوه، وفي نفس الوقت ما يدخلش الشمس. كانوا بيخزنوا البارود ازاي بقى؟ كانوا بيحطوا البارود في برميل، وبعدين البرميل يحطوه جوه برميل تاني ويرصوهم في نص الاوضه. كل زي ما بيقولوا كل باتش مع بعضيها، او كل اللي اتصنعوا مع بعض يتحطوا مع بعض. باب واحد اللي بيؤدي للقاعه دي، وباب واحد اللي بيخرج منها، مفيش بابين. احواض دي بتاعت ايه بقى؟ انا مش عارف هيحطوا الميه هنا ليه يعني. it will not cool، مش وما فيهاش خروم انها توصل مواسير بالبير مثلا ولا حاجه يعني. ده ينور هنا وعن طريقه ينور جوه، عشان ما حدش من بره يقدر يرمي حاجه جوه، وفي نفس الوقت علشان الشمس ما تخشش. طبعا الشمس والرطوبه يعني خطر جدا على البارود، واحده تخليه فرقع والتانيه تخليه يبوظ. احنا دخلنا من هنا، هنا المكان بتاع التخزين، وهنا في ساحه. الساحه دي بص بقى، دي ليها سور تاني كانوا بيسموها الدولاب، يعني تعتبر جزء من المخزن او جزء من المعمل بتاع تصنيع البارود، ملهاش غير مدخل غير عن طريقه. وتحتيها في ميه، الناس بتقول الميه دي عشان التبريد، انا ما اعرفش، بس انا عارف ان الميه دي اكيد عشان صناعه البارود، واتنين عشان الشرب. فعندك هنا الاماكن اللي كانوا بيقيسوا نسب الميه غالبا، وهنا البير اهو. وده الدولاب اللي هو المكان اللي كانوا بينقوا فيه نيترات البوتاسيوم غالبا. انا مش خبير قوي مفرقعات يعني، غالبا كان بيحصل تنقيه هنا عشان يبقى بارود ابيض مش بارود اسمر. كان دخول الميه، ودي كانت مقفوله، وبعدين ينزل كله هنا غالبا يتفرش على خشب، والخشب عليه قطن. مهم قوي القطن عشان يشرب الميه ويشرب الرطوبه. والمكان مفتوح عشان الشمس تنشف الطواحين اللي بره بقى، اللي بتطحن نيترات البوتاسيوم مع فحم النباتي مع الكبريت عشان تعمل الماده اللي هي المتفجره اللي هي البارود. وهنا ممكن ننزل البير من هنا، فعشان كده تحت هنا في مخازن الميه يعني داير ما يدور. الناس اللي بتقول ان هو للتبريد، خلاص انا اول ما شفت انه دي مقفوله اللي هي تحت المبنى، خلاص يبقى ده مش حقيقي.
ده مش للتبريد، لان هو بس الرطوبه اصلها مضره في البارود بعد لما يتعمل. زي ما انتم شايفين ده برضو ارشات وكده باين اهو، غالبا هي تحت المكان ده كله. ده لصناعه البارود وللشرب. والفتحات دي علشان يعرفوا نسب الميه، غالبا دي اللي كانوا بينزلوا منها، ممكن ياخدوا منها ميه، ممكن عشان يقيسوا نسبه الميه قد ايه. محمد علي عمل اول مصنع بارود عنده في القلعه، انفجر مرتين. قال لك انا مش عايز اموت، يعني انا اعملوا البتاع بتاع البارود ده بعيد عني. فعملوا كذا مصنع بارود. عملوا واحد هنا في اسطبل عنتر، عملوا واحد تاني عند جيوشي، عملوا واحد في حته اسمها الحوض المرصود، التفك خانه. تفك جايه من تفنك اللي هي البندقيه يعني. الحوض المرصود ده لسه موجود. المنطقه دي كان فيها حوض عليه رسومات هيروغليفي. الحوض ده كانوا بيحطوا فيه ميه وكانوا بيشربوه، يقول لك اللي بيشرب منه يعني يشفى. الفرنساويين جم لو قال لك رسومات هيروغليفي، قال لك لا الحوض ده يلزمنا، فقاموا واخدينه. بس فضلت المنطقه اسمها الحوض المرصود وكان فيها التفك خانه. والمصنع التاني لسه الشارع باسمه معمل البارود عند القصر العيني. ده الوحيد اللي فضل وده اكبرهم. هنا كان البرج اهو صح تمام. هنا كان في ابراج، اماكن الابراج اهي، وهناك برضه كل دي ابراج، 4 ابراج للحمايه. والساحه دي عشان يحطوا فيها غالبا المواد قبل ما تتخلط، واشلاء عساكر بره اهو. بصوا اهو، دي البواقي بتاعه اشلاء الجنود. طبعا كان في الحاميه كانت بتبقى جوه ومعظم الجنود بتبقى بره. بصوا ادي الشبابيك اهي، هي مستحيل توصل لفوق، يعني عشان حاول ترمي حاجه جوه مش هتعرف توصل لفوق، وبعدين عليها حديد، ولو وصلت لفوق هترمي في الكوريدور، مش هترمي كمان على البارود، لا ده في كوريدور، والكوريدور ده وراه سور حيطه، والحيطه دي في النص، كان مش اولها في نص الغرفه البارود محطوط. بصوا شايفين من فوق الحته اللي فوق اهي، القبب مش باينه عشان احنا زي ما قلنا مسقفين السطح عشان خاطر تفضل حراره الشمس ما تخشش، تفضل درجه الحراره جوه مش رطبه ومش حر، عشان البارود ما ينفجرش طبعا بحراره الشمس، وفي نفس الوقت عشان ما يبصش بسبب الرطوبه. البارود اللي كان بيتعمل في القلعه كان من نوع البارود الاسود اللي هو بيسموه الطنجة، اللي هو زي البارود الابيض، نفس التركيبه، نيترات بوتاسيوم على كبريت على فحم نباتي. بس النيترات البوتاسيوم مش بالنقاء هنا، عشان كده كان الميه موجوده هنا عشان ينقوا نيترات البوتاسيوم ويطلع انقى. ايه الفرق بقى بين البارودين؟ الاسود ده بيطلع دخان كتير قوي، سريع الاشتعال، بيبوظ بسرعه من الرطوبه، بيطلع ريحه وحشه. الابيض لا، عكس كل ده تماما. المكان اللي انا ماشي عليه ده من 200 سنه مثلا كان فيه عساكر شايله اسلحه بالبارود الابيض، الرصاصه رصاصه، ويزق بالبارود جوه الرصاصه، ومعاه بتاعه صغيره كده يحط البارود في البندقيه، ويقوم حاطط البندقيه هنا في الحته دي علشان خاطر لو في حد جاي ويحرس المكان ده. هل المكان ده مهم؟ اي نعم. هل المكان ده مهم قوي قوي قوي؟ اي نعم. هل المكان ده داخل التطوير اللي بيحصل في المنطقه؟ القلعه، متحف الحضاره، مصر القديمه؟ اي نعم. هل هنيجي تاني هنا بعد لما المكان ده يتطور ويترمم ونيجي نقف الوقفه دي وفي ظهرنا ونشوف الفرق؟ اي نعم.